बुखारी शरीफ की दर्स किताब الإيمان حدثنا آدم بن قال حدثنا عبد الله بن وإسماعيل بن عبد الله رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال من لسانه ويده والمهاجر والهجر قال أبو عبد الله وقال أبو معاوية حدثنا داود بن عمرو قال سمعت عبد الله النبي صلى الله عليه وسلم فقال عبد الله داود بن عمرو بن عبد الله عبد الله بن عمرو مسلمان वो जिसकी ज़बान और हाथ से और मुहाजिर वो काम